سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. شكرا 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 بزاف اللي متتبعات الغاليات اللي سقساو عليا، اللي قالوا لي ام لينا توحشناك وين غبتي هكذايا. نقول لكم خياتي العزاز، والله راني الحمد لله في نعمه. تخسر لي برك التليفون، طاح لي، تكسرت لي l'afficheur، سقمتو 4 ايام وانا بلا تليفون البنات. غير سقمتو قلت لازم نحط فيديو ونطمنكم عليا. اهنا البنات جيت شاركت معكم هدايا المعارك تاعي ولا المسمن، كل واحد واش يقول له. طاح الخير، طاحت لي شوية فرينه. قلت لكم انا نحط لكم كامل الشفافية في قناتي، على بالي بلي كاع طيحنا الفرينة ويطيح لنا السميد وطيح لنا الى اخره. هنا البنات انا ما نعبرش، درت سميد، فرينه، مغرفه عسل حر ولا عسيله، انا كانت عندي عسل حر، شوية ملح باينة ونطم بالماء. السر ديالو البنات هنايا انه يريح مده 2 سوايع هكاك، ونجي نعركو غير شوية، والله ما دلكتو وحده. شوفوا البنات بعد ما خليته رياح واحد ساعة، ساعة ونص، حتى 2 سوايع، شوفوا البنات والله ما دلكتو هنايا. شوفوا كيفاش وحده نطلق، وحده دار هذوك النبابل، تسمى العجين تاعي راه واجد. شوفوا خياتي بكل مصداقية، والله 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 غير عجنته يا ربي 2 دقايق. شوفوا قدامكم هنا سميد، فرينه، شوية فرينه، مغرفه عسل، الملح، ونطمو بالماء عادي. السر تاعو هو كي يكون سميد شباب ويريح تاني bien sûr. هنا بعد ما رياح خليته خدا وقته كامل في الاخر ديالو، جيت نقرصو كما يقولوا، ندير هكا des boules هكذا ونحطهم البنات. les boules هادوما على حساب انتي واش راكي حابة، حبه كبيرة تكبري، حبيتي حبه moyenne ديريها، ما صغيرة ما كبيرة. شوفوا لي البنات هذوك النبابل كيفاش دارهم، والله وربي شاهد على واش راني نهضر، غير ما دلكتو. السر ديالو هو يريح، خليه يريح يجيك هايل. انا بعد ما ريح لي وكامل جيت نبدا نخدم، ندير plan de travail تاعي بالزيت باش يتسهل لي ونكون وجدت واش فاش راح نطيب. المريد تاعنا ولا الطاجين، كل واحد واش يقول له. خلوا لي في تعليق البنات نتوما واش تقولوا له، يا المري ولا الطاجين ولا كل واحد واش يقول له، يخلي لي في التعاليق. نجي نفتح المعارك تاعي. السر ديالو البنات هو نفتحو بزاف من الجوانب، في الوسط نخلوه فيه الروح كما يقولوا، ويجيكم هايل. البنات كان واحد الموضوع، واحد الاخت سقساتني فيه، قالت لي اختي ام لينا تعيشي قولي لي كيفاش ندير، راني حاصله. قلت لها تفضلي اختي وشنو هو؟ قالت لي الزوج ديالي تبدل بزاف، قالت لي نهضر معاه يولي يعيط، يهضروا معاه ولادي ولادنا يولي يعيط. قالت لي دائما يقول راني عيان، راني مشغول، عندي la pression. تبدل تبدل. قالت لي غير يدخل الدار شغل مانيش كامل انا تما، ويلا هضر معايا ينوض يعيط ما يخليليش. قالت لي واش معناتها، عنده وحده ولا صح راهو ب la pression؟ انا نقول لك اختي راجلك انت تعرفيه، كاينه امور يكذب عليكم الكذاب، المراة تحس براجلها الا صح راهي كاينه وحده، الا صح راهو مقلق هكاك وبرك. شوفي هضري معاه. قالت لي الامانة والله غير هضرت معاه وشديتو شحال من مرة وقلت له واش خاصك معايا، تحب نروح ونخليك، تحب قول لي واش كاين. يقولها ما كاين والو، راني ب la pression، راني بالضغوطات، راني وراني وراني. قالت لي والله غير الوسواس كلاني، وليت ما ناكل ما نشرب، نقول غير عنده وحده عنده وحده، اهملت داري، هملت روحي، هملت وليداتي، اعطيني حل. انا نقول لك اختي، شوفي اختي، الحل تاعك هو ما تبرونشيش. انت درتي اللي عليك، قلتي له شو خاصك معايا، قال لك ما كاين والو. على بالك بلي بروحك انت متهليه في روحك وما مشي مخليه روحك، ماشي مخليه دارك، c'est bon. هنا تحبس، كملي حياتك عادي كيما كنتي، ما تحاسبيهش، ما تقوليلوش علاش تبدلت، ما تقوليلوش عندك وحده. عيشي حياتك كيما كنتي، عندك وليداتك، عيشي حياتك لروحك ولوليداتك. نوضي كيما كنتي، خدمي شغلك، نقي دارك، هو ديريه كلي مازالو كيما كان. وحده وحده، الا صح راه عنده ضغوطات يروحوا، وإلا كان عنده وحده تبان. وهذه هي واش نقول لك اختي، والله ما تبرونشيش حبيبتي، ونحي ديك العقلية تاع تمسي له تليفون ولا تقلبي له ولا تكون دقيقة وين راك خطيك، تجاهلي، تعلمي تجاهليه، كي تجاهليه راح يتسقم. والله يا اختي انا نقول لك ما تمرضيش روحك، ما ديريش روحك مرض السكر ومرض القواطخ ومرض الوسواس. الا جاك الوسواس واعر باش يتنحى، الوسواس راه اكثر من السحر اختي. نحي من راسك، عيشي حياتك. انا في période تاع الصيف، روحي عيشي، ما حبش يخرجك هو، روحي لداركم، روحي للبحر، دي وليداتك وروحي، استيكي روحك، كما يقولوا صلي، قربي من ربي، ادعي، قولوا يا ربي هذا زوجي وبابات ولادي، الا كان في طريق ماشي مليحة سقموا وردوا ليا. فهمتيني اختي؟ parce que تقعدي مع راسك تمرضي، تقعدي توسوسي في روحك تمرضي، بعد مع الاخر ما نلتي لا صحتك لا دارك. ويلا راني غلطه قولوا لي البنات، خلوا لها في التعاليق تعيشوا كاش وحده جازت هذه التجربة تاع راجلها غير يدخل من الباب، يدخل شوفي اختي باش نقول لك حاجة، هذه تاع يدخل بلا pression، كاع الرجال يدخلوا بلا pression، من بعد تروح له يشوف ولادو كلمة شابه تروح له، ماشي زعما نقول لك غير انتيا بلي راجلك راه بلا pression، لا لا اختي، جميع راجل يخدم برا والحلال كما يقولوا لقمة الحلال واعرة، يتعبوا يمرضوا يقنطوا يعياو وتجيهم la pression. بصح اختي الى la pression هذيك تاع لي ماشي حاملك، انا والله ما على بالي، قلت لك واش ديري، تجاهليه تجاهليه تجاهليه، اللي تروحي باش تقولي له واش بك تحاسبيه، روحي ديري حاجة واحدة اخرى، روحي ديري حاجة واحدة اخرى تنفعك اختي، parce que يقول لك الوسواس واعر، راح تعيشي حياتك كامل بالوسواس. ويلا زدتي قلبتي له تليفون، هذاك هو المرض. تليفونه تعلميه حطيه، حتى وتشوفي يعيط وتشوفي اسم ما راح حطيه، parce que راح تمرضي وراح ينكر وراح يقول لك لا لا وماشي صح وانتي موسوسه وانتي المريضة، راح يرجعك كامل اللوم كامل عليك انتيا. يبا واش ديري؟ تهي بروحك، عيشي حياتك، عيشي صغرك مع وليداتك، وهو يجي نهار وين راح يتسقم، ويجي نهار وين يكشفوا ربي لا كان صح خداع. نولوا الموضوع تاع اليوم، نولوا الوصفة تاع اليوم اللي هو المسمن. قلت لكم انا في السخانه ما نقدرش، ولكن غاضني الزوج ديالي دائما يقول لي عليه المسمن المسمن، قلت له آية والله ما نخليه لك في قلبك، même ولادي يحبوه. درت قلت لكم والله غير زوج سوايع كان واجد، جا هايل في وقفه كما يقولوا، ماشي ديك اللي تعركي ويطيح ساعدك، لا لا والله يا البنات راني حابة نشري pétrin، الا قدرني ربي باذن الرحمن pétrin لازم لي، parce que مليح العجين، مليح الشخشوخه، مليح ال pétrin لكلش باذن الله. غير نجيب واحد باذن الله pétrin، غير نشري واحد parce que يخصني كيما هذو المعارك، كيما هذو الصوالح يتعاركوا ديري فيه تم تكملي. قلت لكم هاوليك المسمن ديالي كيفاش جاني، حميمر الله الله، طايب هايل. شوفوا البنات، شوفوا جا ما شاء الله. وشوفوا لي هذاك plan de travail كيفاش يبان transparent، تعرفوا هنا باللي صح المعارك تاعكم راح يجيكم هايل. ما تخلوهش خشين البنات، السر ديالو هو ما يطيبش خشين، surtout في الجوانب، في الوسط خلوه مليح، في الجوانب ما تخلوهش خشين بزاف لا خاطرش ما راحش يجيكم مليح. هنا البنات انا واش ندير كي ندير هكا quantité، يعني شي quantité درت 24 حبه، واش ندير؟ نشد الساشيات، ندير كل 4 في sachet. علاش؟ باش كل صباح كي نوض للقهوة نجبد 4 هذوك نسخنهم ونعطي لهم ياكلوا. ماشي ديروا هكا في ضربه وتخبوه، لا لا، ديروا 4 هكايا، 4 في sachet، 4 في sachet، ورجعوهم في sachet واحد اخر وديروهم في congélateur تاعكم، كل ما تسحقوا تجبدوا. واللي كملت معايا الفيديو الاخر للاخر نقول لك اختي ما تنسينيش بال j'aime و commentaire ودعمكم نسحقوا يا البنات. ما تنساوش هذاك الاشتراك، ما بقاش ولا نلحقوا 1000 مشترك. ما تنساونيش. سلام البنات، خليت لكم لهنا ولغنا، في امان الله.